انا جوعان وبكراده داخل، فجذبتني هاي الريحة. تعالوا وياي خلينا نشوف شو يبيع. طه حبيبي، الله يساعدك. هلا بالورد، حياك الله. شو مسوي بكراده داخل؟ شنو هاي؟ عمي انا جوعان. على راسي. هاي الريحة مالتك دوختني، سطرتني سطر. هلا بيك. طه حبيبي، شو تقدم للعالم؟ انا قدمت تكه دجاج واجنحه. باعوا الاجنحة، عاشت ايدك. التكه دجاج. هاي ذايبه. خبز المتبل المكسيكي. مثل ما تشوفون هاي الصينية يجي بيها ثلاث اشياش، تكه دجاج وشيش اجنحة وجرجير وبصل وطماطه وكل ملحقاتها ب 12,000 بس. واكيد عندهم صاله شبابية وعائليه. اجنحة والتكه مال دجاج بهيك الصينية، واكيد وياها الضيافة الخبز المكسيكي. مع التكه مال دجاج بعد شلون تتفلس، حلقوم والله حلقوم. وين نحطها؟ هنا بالخبزه، ونجيب الجرجير. هاي الظهره يوجعه، خليه ياكل جرجير. بسم الله. علامات الجودة مال التكه من اول. بس شوفوا لي الاجنحة. افتح يا سمسم، قبل طلع العظم. عمي عاشت ايدك طه. شوفوا لي الاجنحة يابا. عم مستحيل ما يجي ياكل يم طه، عمره خسارة. اليوم الزعيم كراده داخل قرب الاورزدي يم اجنحة ومشويات طه الجشعمي.